الاخوان، تحياتي لكم. مونتاج اللي مستعملين اليوم الخوت، عندنا la tresse ديال 16، un petit connecteur rapide اللي دايرين فيه ال bas de ligne ديال 50، plomb ديال 120 avec une perle émerion، ترقيعه ديال 26 حيت المضاوي شويه، و la paire ديال ال bobette والصنار ديال الاساري، الصنار ديال الاساري size الواحد. اول تشحيطه ان شاء الله غادي نشحطوا ليه على مولانا، على مولانا مولانا، ولا كانت شي حصيله bien sûr غنشاركوها معكم ان شاء الله. بسم الله يفتح. plomb ديال 120 ديما تيخرج مع فيه البوا. ايوا نشحطوها ونجمعو خيطنا مع كاين شوية الريح باش ما نتقاسوش مع شي ريس. Pour le moment on est bien، الحمد لله. اللهم يسر. اللهم امين. الريس يحفظك ليا وليك. الله يحفظك. الاجواء. حمزة خويا، دابا انا عندي البوبينه بحال هكا خاوية ياك؟ وبغيت نعمرها. مرحبا. اول حاجة هي الاخر ديال الخيط ديما نفيريفيه، اول حاجة واش فيه شي تحراد، فيه شي حاجة. هنا تيبان لي كاين شوية ديال الحديد، c'est normal ديال الصخر وهداك الشيء ديال مع كتصيد زعما risqué باش يقطع ياك. So حنا غادي نقطعوه نعاودو نفيريفيو الفوق. On est bien. هنا غادي نستعملو هاد البوبينه هادي ديال 45. Alors كيفاش كنمونطيها الخوت؟ غادي تشوف معايا الخيط. كنشدو في la main gauche الخيط ديال ال moulinet، وهنايا حيت انا ايملي كناخذ الاخر كنديرهم parallèle، حيت كنكري واحد le cercle صغيور كنخشيهم وسط منهم واحد deux fois وكنجبد كنفينها واحد شوية. دابا هنا عطيني ودني، كنشد هاد la ligne هادي مع هادي، كنحاول نكريي واحد le cercle على هاد الشكل. J'espère يكون هادشي كيبان مزيان. كيبان ياك. So اش كندير؟ كندور الخيط مع خيط، خيط مع خيط حتى لواحد 15 حتى 20 fois صاد. بحال دابا 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 تا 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 تا. دابا هنا كيبقى لي واحد le petit cercle، شتيه؟ OK. هذا كنخشي من وسط منو هداكشي اللي كريات في الاول على هاد الشكل. Après كتشد كنستعان بالفم ديالي bien sûr وكنجرهم جوجهم. Parfois داكشي باش ما يسخنش دير شوية ديال الريق، قول بسم الله ونجر. وفي الاخر كنديرو une petite finition صافي. فهمتي ال plan دابا كيفاش داير؟ هادي normalement خاصها تجي شوية، خاصها تزير واحد شوية، خاصها تزيد تزير. راه مزيره بزاف، فهمتي شنو هي؟ Voilà. OK. هادي la ligne ديال ال moulinet وهادي ديال البوبينه اللي غنعمرو بها. D'accord صافي. دابا شنو كندير؟ نسدو البوق ديالنا، نسدو la canne بين فخاداتنا، وديما الخيط باش نجمعو ديما نشدو نزيرو نزيرو هنا ونبدا نجمع. بسم الله ونبدا نجمع. هاي دابا دازت العقدة اللي دازت le nœud اللي كدينا دازت. ما تخافش منه في التشحاط. لا ما تخافش ياك. اصلا انت دابا ال moulinet عندك خاوي. Je pense كاع ما تقدر كاع ما توصل لهاديك le nœud. يلا غير. الجو زوين ما شاء الله. الجو واعر. دابا البحر سالتي يهرب. فوق يهرب الخوت، انا بطولي الحجيره comme d'habitude. شوفوا لا بغى ياكل، اصلا هادي هي الوقيته ديال الغدا. دابا الجوج normalement خاصو دابا يبدا يتغدى معاهم. المهم دابا مولينا عمرناه، شوف مولينا عمر، الله يجعل البركة. دابا راه تشحط مع راسها زوين، الله يقيس عليك البارك ان شاء الله يا رب. على مولانا الله يسخر الامور. قاد المونتاج ديالك هنايا c'est bon، ونشوفوا l'appât اللي غدير وداكشي. خوت تحياتي لكم، حنا هبطنا ليه دابا لتحت. الله يبغي ياكل شحال مشحط لي قمرون شحطه الاولى. الرباء كيخوي دابا، ايوا الله بركة وصافي. او بعدا غنشوف هادي سبحان الله العظيم la couleur ديالها ماشي بحال الاخرى. هادي الحجله الخوت كتموت على الكوريانه، كتموت عليها دابا. مع تلوحه ما بغيتي تبقى تقصر عليها راه تقصر عليها. لا ديما انا ما كديهاش نوكي. احيد لها l'hameçon تلقى. يعطيك الصحة ودار ال coach حمزة. ما حفظك. انا الخوت راه بدلت la tresse، درت سبيب مع هنا كاين شوية الوغيل مع الحجر. l'homme ديال 20 غرام، l'homme ديال 20 غرام الخوت، وكتشحط. جانا الرئيس ولا مازال؟ والله جيتوش en direct. جا؟ ماش حاسب هذيك ترد رد فيه معاك. هذا راه طرشي ليه فمو، هذا باش نشرح لك. هذا راه نشرشي ليه فمو. افتح يا رزاق الخوت، يا مجيب الارزاق. بوبيط بلا fil magique الخوت، وعلى الله سيري جيبي لي الرزيق ديالك الله يرضي عليك. ايوا شحط ليه، دير السبب والكمال الله عز وجل. بيكيوها يلا ضربات عليا واحد الضربة والله يبارك، اللهم بارك وزيد في ذلك، ولكن ما حصلش. دابا كبرت ليه السنار حيت هذا اللي ضرب، بسم الله، هذا اللي ضرب غليظ. كتضحك عليا. لحتها فوق الصخرة خلاتها تطلق بوحدها ولا يهز شي حوج اخويا. الله الرئيس احمد تا هو راه فوق الحجرة، تاني مقصرين بالخفيف وانا مشحط المية نونسي لداخل. الدراري كيقيس عليهم داكشي صغير وباقي ما حصلش. هادشي اللي كاين، نتمناو تكون شي touche en direct. Alors الاخوان تحياتي لكم، هذه هي la fin ديال la vidéo ديال هذا النهار هذا ديال الطريسه bien sûr. كنشكركم الخوت جزيل الشكر على قبل ال support ديالكم وعلى قبل كل شيء. وبالنسبة للناس اللي باقي ما تابوناوش، هذه هي الوقيته باش ديروا ديك اللعيبة ديال abonner، زعما غير باش تعاونوا ال contenu ديالنا يطلع شوية. وبالنسبة للحصيله الخوت ما جابش الله تيسير اليوم، كل نهار ورزقو bien sûr. البارح نقصروا، اليوم ما نقصروش، شوية غاله. واحد ما خصوش يقنط، so خاصو ديما يكون optimiste. خلاها الحاج في la vidéo اللي قبل. So تحياتي لكم الخوت، نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.